انا لا نويل. انا لا نوار ساره عالم اخر. عندي كباري غير حدايا، تعرفي تاع كاين تاع رشيد. واحدة هنا في الباب. وكاين تاع الخليجيه، تعرفي وين راهم يجيبوا ورده؟ جابوا ماميدو السيمانة اللي فاتت. ايه تك علاه انا حسبت. ايه ولا تبغي اختي فرانسيس نروحوا منا مدورة. هاو هكاك شفتيني مع طاطا كل خطر قلالي هكا باش خاطر جاي تشاركي فمك. لا انا اخذت على بالي بلي صحاباتك ما يقولوا لكش هاد الصوالح. هذه بابو، دوك نقول لك على تغير مبزازي الماما، دوك نقول لك كي دايرة كيما قالت لك ساره، تعرفي كي دايرة؟ تما هاك. لا من فوقها هاك ومن تحتها هاك. ايوا واش راني نقول لك ها. عاد كيش قلت لك، عاد كي زعما شوي ما تضحكيش. ساره سارة ساره بنتي. مارسي كرهتها اختي، لا انا ما نبغيهاش. طاطا بكري وقاوده يا صابرين. اي قالت لك وحده اي ساره غير زعق مع بنتي. مشي ساره بابو. بابو غير نزعق معك بنتي. لا بابو تاعنا. نبغي نضحك. عندك كلمة تاع الحسناوي هذه اختي حسناوي كي ما تعاشروش. راهي عندي وحده منكم. صح حسناوي هذه مضروبيه ثاني؟ لا. مش ساره اصلك مين؟ هما.